هسه هذا هم كرتون ينعرض للأطفال؟ أقولها بصوت عال لأول مرة، ثنائية الميول، أنا ثنائية الميول الجنسية. أحسنت يا نورما، تهانينا لك، هذه أخبار مفرحة. مختلف، أريد أن أعترف لك، أنا معجبة بك، لدي مشاعر نحوك منذ بعض الوقت، أريد أن أعلم إن كنت كذلك. يمكنك أن تجيبي كما تشائين. مثل ما شفت، هذا الكرتون صار له على مدار ال7 سنوات يروج للاجندات او بين قوسين المثليه، او هذا الكرتون يعرض على برنامج نتفليكس، وهنا اجى ايلون ماسك وسوى عليه حمله، وبسبب هاي الحملة اللي سواها ايلون ماسك خسر البرنامج 15 مليار دولار. يعني بس تخيل ابنك بعمر صغير كلش ويشاهد هيك مشاهد من افلام كرتون، فيا ريت تنتبهون على اطفالكم من هيك مشاهد او من هيك افلام كرتون. او هسه وصلنا لنهاية الفيديو، وهسه كتبوا لي رايكم بالتعليقات وحطوا لي لايك ومتابعة وانتظرونا بالفيديو القادم.